السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. الله يسخر عليكم رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو. في هذا الفيديو ان شاء الله بغيت نشارك معكم شنو خديت لرمضان. خديت هنا واحد ال service ديال القوامل وحبيت نشارك معكم. بالنسبة لهاد القوامل الصراحة كنت خديته من شهر 12، هاد اليوم كتب ليا باش نحلو معكم، حيت صراحة الله وصلني، حيت كنت خديته في الكرونه. وقلت للسيدة، قلت ليها واش واخا نبدلو؟ قالت لي ماشي مشكل، قالت لي حتى نجيو لاكادير ونجيبو لك معايا، قالت لي حيت حنا دابا في كازا. ايوا صافي، باش نعاود لكم دابا القصة كيفاش دايرة باش الناس اللي غادي يسولوني فين خديتهم، راني ما خديتهمش يعني هكا في شي محل ولا شي حاجة. هذه واحد الشركة كيجيو عندك حتى للدار. انا صراحة غير كنت خرجت par hasard هكا حدا الدار، كنتسنى واحد السيدة نعطيها واحد la commande ديالها، وهي تجي ديك السيدة وقفت عليا وهزت واحد الكاتالوج، قالت لي حنا واحد الشركة كنبيعوا الماعن، اي حاجة بغيتيها شوفي راه ما كتخلصي والو، زعما كنعطيهم لك كتستعمليهم، كل شهر كنجيو عندك كتعطي شوية بشوية حتى كتكمليهم. ايوا صافي، انا ماشي من العاكزين، هزيت داك الكاتالوج كندور فيه وبان ليا هاد ال service ديال القوامل، فيهم ديال الكاسرونات، فيهم في اللوينات، عندهم الطبالي، الزرابي، شنو باقي، l'aspirateur، شحال من حاجة، داك ال service ديال المعالق وسميتو، عندهم شحال من حاجة. نشوف الا باقي لقيت دوك التصاور عندي في التليفون، حيت كما قلت لكم راه من شهر 12. الا لقيتو راه غادي نحطو لكم باش تشوفوا الكتالوج داكشي كامل اللي كيبيعوا. صافي، كنت خديت صراحة في الاول الكرونه، نزلت ليا الكرونه وصافي، قلت ناخذ الكرونه نيت. ملي خديتو حتى للدار وقلت لها واش ممكن تبدلي ليا بال gris؟ قلت لها راه عجبني عاوتاني ال gris، بغيت ال gris. قالت لي ماشي مشكل نبدلو ليك، قالت لي غير حنا دابا راه كاينين في كازا، حتى نجيو لاكادير ونجيبو لك معايا. قلت لها صافي ماشي مشكل. صافي، وانا نخليه، يعني ما عمرني استعملته، خليته حتى لشهر 2، من شهر 12 حتى لشهر 2. صافي، حتى جا داك السيد باش يتخلص وجابو ليا، حيت كل شهر كيجيو وكتخلصي، كتعطي 200 درهم هكا حتى كتكمليهم. صافي، هذه هي القصة ديال الماعن كيفاش دايرين. وهاد الشركة صراحة شحال هادي قالتها ليا واحد السيدة من العائلة، حتى هي كانت خدات من عندهم، قالت لي واش ما عمرك شفتيهم؟ قلت لها لا، قلت لها صراحة ما عمرني شفتهم. هما صراحة ما كيدقوش هكا الديور، باقي غير اللي شافوه هكا في الطريق كيعطيو هكا الكتالوج وكيشوفوه معاه، حيت ما عمرهم صراحة جاو دقوا عليا الدار. وكما قلت لكم غير خرجت هكا حتى الدار وتلاقي السيده. صافي، وهذا ما كان، هذا هو الشكل ديالهم. هنا كنحاول نحلهم معكم، كنكتشف، حيت الله عطاهم ليا السيد الشهر 2، دابا 13 في شهر 2. المهم كيجيو دائما في 12 ولا 26 في الشهر، يعني كيجيو جوج مرات. جاو عندك في النهار 12 لقاو عندك الفلوس راه كتعطيهم، ما عندكش راه كيرجعوا في نهار 26 في الشهر. وصافي، هذه هي القصة ديال الماعن، هذه هي قصتهم كيفاش دايره. المهم هذا هو الشكل، صراحة زوينه، qualité لي زوينه، ثقال، وانا عجبوني هادو ديال القوامل. وحتى الطريقة باش كيتعاملوا صراحة زوينه، هكا بالمصارفه، كتاخدي شي حاجة اللي زوينه، qualité اللي زوينه، ومنها يعني كتخلصيهم شوية بشوية حتى كتكمليهم. هذه هي صراحة اللي زوينة في هذه الشركه، يعني اي حاجة خديتيها من عندهم. وكاينين الناس كما قالت لي راه كياخذوا كل شيء من عندنا، وكل شهر كيعطيو شوية بشويه، يعني حتى كيكملوا الماعنات ديالهم، كياخذوا كامل السرابس ديال القوامل وديال الكاسرونات والماعن، الماكينة ديال العجين والطحانات، كل شيء بثمن اللي كما قلت لكم كتعطيو شوية بشويه. هنا 13 في الشهر 2 كما قلت لكم راه الله جا. وهذه العقد كديريه معاهم النهار الاول ملي كتعطيك السيدة الماعن، كتعطيك هاد الورقة كتكتب لك فيها المعلومات ديالك. كما كتلاحظوا العقد بيع بالمصارفه. هنا المبلغ الاجمالي 1850 درهم، كتعطيهم 200 درهم في الاول وصافي، وكتخلي لك الماعن. وكل مرة كتجي في الشهر كتعطيها 200 درهم، بغيتي تعطي كتر راه كتعطي، عندك كتر راه كتعطي، هكا باش تكمليهم دغيا. ما عندكش عادي كتعطي غير ديك 200 درهم. وهنايا 12 في الشهر 12 عطيتها 1000 درهم. يعني خديتهم في الشهر 11، الشهر 12 عطيتها 1000 درهم، الشهر 1 12 في شهر 1 عطيتها 200 درهم، وهنا ديال الشهر 2 13 في 2 عطيتها 200 درهم. يعني قربت نكملهم انا، يعني هاد الشهر اللي بقى ليا فيهم بقات ليا 250 درهم. وهكا غادي نكون كملت ال service ديالي. وكما قلت لكم الطريقة اللي زوينة تخلصوا شوية بشوية حتى كتكملوهم، حيت كتجي قاصحة باش تعطيها دقه واحدة. ودابا غادي نشارك معكم هاد ال service ديال الحريره. فهذا راني كنت خديته شي شهر دابا، ولكن خديته وما حليتوش. راني شاركت معكم بلاصة فاش خديته، خليت لكم الفيديو في القناة. خديته عند سيبوس، عنده جوج محلات، واحد في تيكيوين واحد في السلام. انا مشيت لهداك اللي كاين في السلام صافي، حيت كان دار واحد ال promotion في هاد الماعن، في هاد السرابس ديال الحريره، كان دار promotion ب 400 درهم. صافي مشيت يعني خديته من عنده. يعني الناس اللي ما شافوش الفيديو غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، ولا دخلوا غير القناة راه غادي تشوفوا يعني الموديلات كامل اللي كانوا عنده، وتشوفوا حتى داكشي اللي كيبيع. راني خديت لكم جولة في المحل ديالو. وهذا هو الشكل ديالهم، فيهم 24 بياسه. كنت بغيت ناخذ واحد الموديل ولقيته كامل صراحة، يعني كامل الناس خداو المعنات. لقيت عنده باقي غير هذا وشي موديلات اخرين كتكون فيهم هاد الزلافه اللي كتكون ديال الحريره، وفيهم هاد الطبيصلات هادو متوسطين فيه 6 كما كتلاحظوا. هذا هو الشكل ديالهم. وفيهم هاد 6 الصغار، فيهم هكا هاد الفراشة. انا عجبتني هاد الفراشة ما عرفتش علاش عجبتني صراحة، كل واحد وذوقو. خديت هادو فيهم 6 و6 كبار، فهادو راه كبار يعني ماشي صغار، 6 طباص الكبار. فهكا تيكونوا صراحة زوينين في رمضان، ملي كتحطي الحطه طبله كتحطيها يعني في service واحد لون واحد، وهكا كينفعوكم في رمضان تستعملوهم في تحطوا فيهم الشهيوات ديالكم. وكاينين يعني اللي كيحطوهم هكا وحده فوق وحده، وكتحطوا فوق منهم ديك الزلافه، كل واحد وكيفاش يعني بغى يسربيهم. المهم زوينين بداك الثمن، انا عجبوني ب 400 درهم. وتاخديه هكا service واحد وتستعمليه، بقى عندك ديما، بقى تستعمليه في رمضان. هذا هو الشكل ديالهم. دابا هنا غادي يبانوا لكم. وهنا الزلايف تبارك الله راه كبار، يعني مقارنة بالزلافه العادية هذه راه كبيرة. انا غادي ناخذ لكم ديك الزلافه العادية ونحطها حداها باش يبان لكم الفرق. يعني فيه 6 ديال الزلايف. هذا هو الشكل ديالهم. وهنا غادي يبان لكم الفرق دابا بين الزلافه العادية وهاد الزلافه، بحال قلتي جوج ديال الزلايف العاديين، يعني تشربي زلافه وحده وتنوضي ما تشربيش باقي الثانية. وبالنسبة لهاد السيد اللي كنت خديت من عنده هادو، كما قلت لكم في الاول راه كيبيع هو كامل هادو ديال المانيا، كل المعلات كامل اللي عنده ديال الالمان، وكيبيع المنتجات ديال DM. الناس اللي غادي يبغيو المنتجات ديال البلايا راه غادي تلقاوهم عندهم. دخلوا القناة غادي تلقاو الفيديو. وهنا في الاخر ديال الفيديو غادي نخلي لكم التصويرات ديال السرابس اللي لقيت عنده، باقي الموديلات اللي كانوا بقاو عنده، حيت تبارك الله راه الناس كياخذوا غير جوج للفوق، داكشي علاش كملوا ليه دغيا. وهذا هو الشكل ديال المعلات اللي شاركت معكم. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. خلوا لي الاراء ديالكم في التعليق واش عجبوكم ولا لا. وهنا غادي نخلي لكم داك الشركة اللي قلت لكم لقيت التصاور. هذه هي الشركة، كتعطيك الكتالوج. هنا ملي حليتو غادي تبان لكم ال service اللي كنت خديت هنا في ال gris. وهنا عندهم الطبالي والزرابي والمضارب، وهنا ال service ديال المعالق، وهنا ال service ديال الكاسرونات في ال gris، وهنا aspirateur كما كتبان لكم في التحت، وكيبيعوا هنا الكوفرليات، وهنا العجانات الماكن، والعجانه، وهنا الطبالي والكراسه، المهم كلشي. وهنا هادو اللي كانت عطات ليا شفتهم في الكرونه كما قلت لكم. هذا ال service ديال الكوامل ديال الكاسرونات، وهذا ديال الكوامل اللي كنت خديته في الاول. وهنا دابا نتوما غادي يبان لكم الفرق بين الكرونه والكري، قولوا لي نتوما اين واحد عجبكم. فانا في الاول كان عجبني الكرونه، وفي الاخر قلت لها والو غيجيبي لي الكري. المهم هذا هو الشكل ديالهم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو اللي شاركت معكم يعجبكم. الى عجبكم ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، بالتعليق ديالكم الزوينة اللي كتفرحني. وغنقول لكم السلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله، وصفات جدد، وفي امان الله. وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم رمضان بالصحة والسلامة باش ما تمنيتو يا ربي.